الا السيناريو يتعمل كلمة حرف حرف، séquence séquence، كلمة كلمة، idée idée، تصويرة تصويرة، كل شيء عملوه. القهوة كيفنا، القزاز يا ابو الرب، القزاز القزاز كيفنا، الورد كيفنا، البكاء كيفنا، كل شيء. اي عملوها الورد في الاخر بكل مشيت له باش تعطيها ورد عملوها autrement. Ils n'ont pas trouvé personnage كيف احنا اللي لقيناه من نفسه. Les idées كلهم، les séquences كلهم. علاه الصح؟ علاه احنا نتعبوا وقررنا لا حاجتنا لا بتلافز لا حد شيء، لا حاجتنا منكم بحد شيء، باش نخدموا وحدنا وبفلوسنا، on s'investit، on s'investit، ونكتبوا ونعملوا ونزمروا ونمشيو نجريو من الصباح لليل من بلاصة لبلاصه. الزح واحد باش يحلم في البلاد هذيا، il n'a pas le droit باش يحلم، il n'a pas le droit باش تحلم. تحلم تفكروا حلمتوا من فمو خاطر انتم عندكم تلافز واحنا ما عندناش تلافز. علاش هكاك؟ علاش؟ Calme-toi. De toute façon, احنا ما اخترناش تلافز، ما اخترناش. On a eu l'accord نتاع l'accord de principe التلافز ومشينا قدمناها déjà للحوار التونسي، علاش عندهم la vidéo وعندهم الحلقه، donc عملوها séquence par séquence. رانا احنا ما حبيناش تلافز، حبينا نقدموها اليوتيوب خاطر احنا قراب من العباد و normal العباد تفرج فينا وعندنا ثقة في العباد اللي احنا باش تتبعنا وباش تفرج فينا، اللي هو sujet يمس يمس. Donc انا اليوم كي كلمته قال لي انا ما في باليش، ما في بالوش، سبحان الله ما في بالوش، اما les mêmes scénarios، ما في بالوش اما les mêmes scénarios. وانا كي جيت نحكي معاه قلت له يا امين، يا امين، راني باش نعمل le projet de ma vie، راني انا productrice فيه، راهو le projet de ma vie. تحلم تفكروا حلمتوا من فمو خاطر انتم عندكم تلافز. امين امان s'il te plaît، راني باش نخدم الخدمة هذيا وعاوني فيها. قال لي راني انا ضحك، قال لي انا j'ai les mêmes capsules. اما راهو قلت له امين راني انا مقيدتها الخدمه، مقيدتها، tu peux pas le faire، مقيدتها الخدمه. قال لي باهي، انا نعمل les cas sociaux وانتم اعملوا الخدم. Comme par hasard اليوم كان باش يخدمها في رمضان bien sûr، comme par hasard اليوم ظهر له باش يهبطوا عامل النظافة اللي احنا خدمنا عليه واللي احنا de toute façon بيناتنا القضاء. شنو تحبوا تعملوا؟ شنو تحبوا تعملوا؟ يحبوا يقصفوا العباد، هذاك لا يحبوا يعملوا. لا، خاطر هما عندهم كيما عملوا ال hors sujet، سكروا له ال chaîne YouTube نتاعو ونحاولوا les vidéos، سكروا chaîne YouTube، سكروا لي الانستغرام تاعي. تحبوا تاخذوه، تحبوا تاخذوا الامي، خذوه cadeau، اما حقنا ما تعديوش عليه. حقنا انا، احنا فلوسنا زوز، on va investir، اللي نخدموا عليه صباح وليل، نقوموا الصباح ونروحوا كانوا جو الصباح، احنا باش نحطوا فلوسنا يا سيدي، نخسروا فلوس اما حقنا ناخذوه، ما تتمنيكوش علينا. Voilà، يظهر لي الموضوع وصل يا امين امان.